السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. كل سنة وانتم طيبين، رمضان على أبواب. هنعمل مع بعض النهاردة الفول المدمس بطريقة سهلة جدا وبسيطة، يطلع معانا دايب كده ومزبت وكمان كهرمان، مش هنضيف له أي ألوان صناعية. طبعا المكونات بتاعته متوفرة عندنا في أي بيت، وكمان هنجهزه كده لسحور رمضان. ان شاء الله الفيديو يعجبكم. اهم حاجة ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير، ويلا بينا هنبدأ كده مع بعض وصفتنا. معايا كده نص كيلو من الفول البلدي او فول التدميس. الحباية بتاعت الفول بتكون لونها فاتح، وكمان بتكون صغيرة مش كبيرة، منقياه كويس جدا. وهنبدأ كده ننقعه. طبعا النقع بتاعه اقل حاجة 6 ساعات، فانا كده هنقعه من بالليل ان شاء الله للصبح. بتغطي كده الفول طبعا ضعف في المقدار بتاعه. طبعا بتغيري المية على الفول مرة واتنين وتلاتة. صفيته كده من ميته، شطفته كمان تحت الحنفية. طبعا غسلته غسلة كويسة خالص. حباية الفول ما شاء الله مليانة، لو في أي حباية من حبايات الفول لقيتيها كده عايمة على وش المية بتشيليها على طول. هبدأ كده طبعا أجيب الدماسة. ما عندكيش دماسة ممكن كمان تستخدمي أصغر حلة عندك. نزلت كده بكمية الفول. معايا كده المكونات بسيطة جدا. معايا كده جزرة مبشورة تدي لون جميل جدا وكمان طعم. معايا كده نص كوباية من العدس، طبعا مغسول كويس جدا ومصفياه كمان. هنزل بيها كده بتدي كمان قوام للعدس جميل جدا وطعم ولون. مش هنضيف له اي الوان صناعية، حاجة في البيت معمولة بايدينا كده مضمونة. معايا كده طماطمايه مبشورة، وكمان نص كوباية من الفول المدشوش مغسولة برضو. المكونات دي كلها كمان بتظبط كده معانا الفول وبتديله لون وطعم جميل جدا زي المحلات واحلى كمان. هنبدأ كده نقلب المكونات كلها على بعض. قبل طبعا ما نضيف له كده معلقة بابريكا، وكمان هنضيف له كده مية سخنة، لازم تكون المية مغلية معايا. بتقلبيها طبعا كويس جدا. هبدأ كده اضيف له الاضافة الصغيرة خالص دي كمان بتدي معانا لون احمر كده وجميل. هبدأ كده اضيف له المية طبعا السخنة. ما ينفعش طبعا نضيف له مية من الحنفية، لازم تكون مغلية معايا. وبتزودي مقدار المية ضعف طبعا مقدار الفول. هنغطي كده الفول، وطبعا مش هفتح عليه لمدة ساعة. اول ربع ساعة كده بتكون على نار عالية خالص. بعد كده بنبدأ نهدي النار على اصغر عين من عيون البوتاجاز. هضيف له كده عصير ليمونة. عصير الليمونة طبعا بيحافظ على لون الفول وما يغمقش معانا. طبعا شكل الفول ما شاء الله لونه جميل جدا. هو لسه طبعا ما استواش. دي اول مرة ابص عليه كده او ارفع الغطا من عليه بعد ساعة بالظبط. ما شاء الله عليه. هسيبه طبعا، هغطيه وهسيبه وهرجع له تاني بعد ساعة. اهم حاجة في الفول ما تشيليش الغطا من عليه كتير وهو على النار، ويكون على اهدى درجة حرارة. يعني بيكون على اوطى عين من عيون البوتاجاز عشان ما يتلسعش منك في الدماسة. الفولة ما شاء الله استوت معايا، بس هسيبها كمان شوية. الفول اخد معايا 5 ساعات بالظبط على النار، لاني مهديه النار خالص. وخلاص هو كده استوى معايا، وهنبدأ كده نقدمه. لونه جميل جدا، مش ضايفاله اي اضافات. كهرمان ما شاء الله، وكمان مزبد معايا. القوام بتاعه جميل جدا. الفولة مستوية من بره ومن جوه ما شاء الله. وكمان الاضافات اللي احنا ضفناها خلاص اختفت. لونه جميل جدا. بتفرزيه طبعا في اكياس تلاجة. بتطلعيه كده في سحور رمضان ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين. لونه جميل وكمان القوام جميل جدا. جربوا الوصفة ان شاء الله تعجبكم.
الفولة مستوية وكمان اللون جميل جدا، مغمقش معانا لان احنا ما رفعناش الغطا عليه كتير. هبدأ كده طبعا افرزه بتكيسيه كده في اكياس ثلاجة. دي طبعا اكياس الفول، احنا بنشتريها كده يعني كمية اقل من دي كمان ب5 جنيه او ب10 جنيه. فطبعا نص كيلو عمل لي كمية كويسة جدا لسحور رمضان. جرب الوصفة من نص كيلو فول هيطلع معاكي كمية كويسة جدا بتكفيكي طبعا ايام حلوة خالص في رمضان. وكمان لو احتاجتي ممكن كمان تعملي نفس الوصفة. ان شاء الله لونه جميل جدا وقوامه كمان. كل سنة وانتم طيبين وفي رعاية الله.